مفيش قاضي، هو اللي يحكم مش انا اللي احكم. Okay, thank you very much. Thank you for the question, sir. There's a question, sir. اولا انا اسمي محمد سعيد من جامعه عين شمس. انا عندي بس عدد من الايضاحات والاسئله. الايضاح الاول لما اتكلمنا عن الحركه في المكان بالنسبه للمحامي عن الفيديو، ماليش اي اسئله للساده الاعضاء الموجودين، ولكن لما اتكلمنا ان هو يعني اتكلم بايديه او كده، المحامي يجوز له التحرك في المكان ولكن في دائره خطوه خط التغيير والاشاره او التحدث بصوت عالي، ولكن لا يجوز له الخروج عن لوائح الذي يرضعها القاضي. الحاجه الثانيه بالنسبه للغه العربيه اللي الاستاذ اتكلموا عنها، اللغه العربيه التي يتكلم بها فقط ويلتزم بها هو وكيل النيابه وهيئه المحكمه، ولكن المحامي يجوز له التكلم سواء باللغه العربيه العامه او باللغه العربيه الفصحى. ثالث حاجه ان كل الجامعات عندنا جامعات نظريه فقط، ولكن في جامعه عين شمس في عدد من الجامعات زي مثلا بحث النهايه. الاسئله اتفضل. اول حاجه بالنسبه مثلا للمحامين المدعي والمدعي عليه، في اثناء المرافعه بتاع المدعي، السؤال ده الاستاذ سامي هو كان بيتكلم، في اثناء المرافعه والمحامي بيتكلم، هل يجوز للمدعي عليه محامي المدعي عليه اللي هو يقطعه في الكلام ويقوم يتكلم معاه؟ ده السؤال الاول. السؤال الثاني، ايه نوع اسئله المحكمين اللي بيدوها للمحامي؟ هل هي الاسئله الخاصه بتطبيق بين البيع الدولي ام اسئله عامه عن التحكيم عموما؟ Okay, I'm going to direct the question here. حضرتك المستر سامي. Okay, all right, but we don't have time for everybody to make a statement, and we don't have time for everybody to ask more than one question. I'm going to ask everybody to be respectful of the fact that many people have questions, and so we're going to take only one question, not a statement. We're going to take a question. Now, we're going to answer one question here. لما جيت كلمت مستر سالم قلت له الاسئله يقول لي يعني تتكلم بما تريد، ولكن هو لما تخلص كلام قلت له انا عندي اسئله قال لي خلاص، فانا عشان كده عاوز بس استفسر من حضرتك. All right, thank you. What's the next question? Okay. في البداية أنا عايز أوجه الشكر لجمعية محامين الأمريكية، وعايز أعبر إن دي فعلا مسؤولية ناجحة جدا. فإيه المانع إن إحنا نخلي التدريس في الجامعات يبقى في تعاون بين جمعية المحامين الأمريكية and the rest، يعني كل الجامعات كل كليات الطوائف الصيد الجمهورية. إيه المانع من كده؟ Just a question. Okay, I'm going to hold that question until later. Right now we're talking about the oral arguments for the competition. Is there okay. This is a chance to raise questions about oral argument to the veterans about what their expertise or their perspective is. تمام. المفروض دلوقتي ان الموضوع في معظمه قائم على التخيل. اللي انا عايز اسال فيه، هل ممكن في اثناء المرافعه وكده والاسانيد اللي بقدمها ان انا اقدم اسانيد مكتوبه واسانيد ماديه واقدمها لجنه التحكيم، ولا كله بتشافه؟ يعني مثلا في موضوع القضيه بتاعت السنه في عقد وكده، ممكن اكتب العقد وابين البنود الجوهريه اللي فيه وابين مخالفه الطرف الثاني للبنود دي وبناء عليها القرارات بتاعتي، ولا كله بتشافه؟ يا جماعه ارجو ان احنا نخلي الاسئله الموجهه للطلبه، بلاش يعني نحاول نستفيد من خبرات الناس، ما نحاولش ان احنا نسال. انا هسال سؤالي جامعه المنصوره. لو اتاحت لك الفرصه ان انت تترافع مره ثانيه عن نفس القضيه، ايه اللي ممكن تأديه عن المره الاولى عشان تاخد مركز اول؟ بس لو عندي الفرصه اللي انا ممكن اعمله، Question for panel. لو عندي الفرصه اللي انا ممكن اعمله ان انا هكون اكتر ثقه في نفسي، ان انا مش ايا كان الظروف اللي اتغيرت، ايا كان موقفها كمذيع او مذيع عليه، انا ضد الشخص ان هو يؤمن بالحجج وان هو يعلق اخطائه على ظروف. بس لو انا اتاحت لي فرصه ثانيه ان انا متاكد 100% ده بثقه 100% ان انا هاخد مركز اول بسهوله جدا.
شويه حاجات بسيطه في المذكره تتكلم، شويه ثقه وشويه شويه مرونه وشويه تعامل اكتر. ده هيتيح لك ان انت تاخد مركز اول بسهوله، لان طبعا ساعات الظروف بتبقى ضدك، بس ده مش برضه هرجع اقول ده مش حجه بس. الأول والثاني هي مسألة نسبية بتختلف من تقدير شخص للثاني. يعني المهم إن أنت تجتهد وتشتغل كتير وتدور على المصادر والحجج وتنمي نفسك وتكون واثق من نفسك وتكون مقنع. مش مهم أنت يعني أنت داخل مسابقة وكده عاوز تجيب مركز، بس دي يعني إيه؟ اللي أقصده كده، اللي أقصده كان في عندك نقطة ضعف في الحصة، فالمفروض إنك تقويها. كان انت عندك نقطة ضعف وشفتها بعد ما خلصت خالص المسابقة، ماشي، هي اللي خلتك توصل لمركز تاني، فايه نقطة الضعف دي اللي ممكن تحسنها عشان تاخد مركز أول بس؟ تمام. هي نقطة الضعف ديت إن أنا أول مرافعة كان في اختلاف، يعني في قضاة مجموعة ومجموعة قضاة. فمجموعة القضاة الأولانيين ادوا درجات عالية جدا لأقل واحد، ومجموعة القضاة التانيين ادوا يعني كنا احنا الأوائل، ومع ذلك خسرنا بالمقارنة مع القضاة التانيين. فأعلنت النتيجة وكان يتاخد بمعيار يعني إيه، مش موحد، معيار يعني من وجهة نظر هو غير عادل. إما أن يحكم القضاء بأن هذا هو الفائز أو هذا هو الخاسر في نفس الجولة فلما أعلن هذه النتيجة وإن أنا خسرت، مع إن أنا كنت حاسس إن أنا قوي وكويس ورفع كويس، فبعد كده ما تخليش الظروف تتحكم فيه، تشتغل بس. عاوز بس اقول حاجه بس. في اول ما رفع علينا في اول ما رفع علينا احنا احمد اتكلم مع القضاه، طلعنا احنا واخدين كان في لجنتين تحكيم، قضاه مختلفين وقضاه مختلفين تماما. في اول لجنه احنا واخدين اعلى تقييم بالنسبه للطلاب، وثاني لجنه عطت نجحت كل الطلاب، واللجنه الاولى ما نجحتش ولا طالب. فالدكتور بتاعنا اشتكى وازاي واحنا واخدين اللجنه الاولى عاطين اعلى درجات وما نفوزش. فبعدين قاموا معدلين ودخلونا تاني بعد ما خسرنا، كسبنا تاني دخلنا. وبعد ما كسبنا بعدها بثواني قالوا لنا لا، ده احنا لازم احنا نتابع القوانين والاخطاء، ورجعنا تاني. تاني يوم احنا اصلا تاني يوم الفاينل انا واحمد رايحين من غير تحضير من غير اي حاجه، رايحين فوجئنا نفسنا قلت الدكتور يا جماعه سحب الفريق الثاني بتاع جامعه المنصوره ونزلنا بس كده. Okay, thank you very much. There is no question. There's no question that there's some subjectivity to the scoring. The scoring process is not a perfect process. I had the same problems when I was doing it and when I was coaching it. There were some times when I was very angry at how the judges scored it. But when you agree to come into the competition, you agree to accept the judges' scoring. Now, can I promise you it's going to be fair every time? No. I cannot promise you it's going to be fair every time. But that's part of the human uncertainty of our. That's the way arbitration really works. And we're putting you in the most realistic arbitration setting that we can. It is not a perfect scoring system. You may get a score that you think is unfair. I cannot promise you otherwise. But that is just part of having this kind of competition. We're doing the best we can this year to train the judges and prepare the judges. But I cannot promise you that you'll get a perfect treatment or that everything will be perfectly fair. All right, we're going to take 3 more questions. There's one here, one there, and one here. And then we're going to see where we're at on time. Okay, Mademoiselle. الأستاذة، إيه أكتر حاجة وأهم حاجة تنصحني محدش يقع فيها؟ اولا ان انت لازم يعني ده اللي المفروض تعمليه، مش المفروض تعمليه، مش الامتناع عن العمل. يعني المفروض ان انت تتدربي كتير جدا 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 جدا، ما تزهقيش وما تتغريش في نفسك، علشان لما الواحد كان بيكسب في اول مره مثلا
جوه الكليه كان يطلع في سنس غرور شويه، بس الدكاتره لحقونا يعني الحمد لله. الحاجه الثالثه تقبلي اي شيء and smile.